السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في احسن حال دايما يا رب. النهارده معاكم اسهل واسرع ايس كريم. ممكن تعمليه بالفراولة بالمانجا، اي فاكهة عندك انت بتحبيها. شغلي بيها وعمليها تبقى جميل جدا. انا كنت عاملة ايس كريم مانجا وايس كريم فراولة. بس الايس كريم المانجا ده كان طريقة وده كان طريقة تانية، كانوا الاتنين يعني كل واحدة بطريقة مختلفة. بس الايس كريم مانجا مقاطع كتيرة من الفيديو ما لقيتهاش، فما عرفتش انزل لكم الفيديو معاه، كنت هنزل الاتنين مع بعض يعني. فخلاص بقى ايس كريم فراولة ده هو كده مش هياخد معاك اي وقت، واعمليه باي فاكهه زي ما قلت لك انت حباها. بس في البدايه انا بشكر اخواتي وحبايبي اللي بيشجعوني بكلمه حلوه، واللي شارك عندي في القناه جديد واللي مش شارك من زمان. انا بشكرهم من كل قلبي والله، ربنا يبارك لي فيكم وما يحرمني منكم ابدا يا رب. وكل اللي بيحط لايك وبيشجعني عشان حتى الفيديو بس يترفع كده معانا، والقناه بتاعتنا تنجح وقناتكم تنجح، وربنا يوفقنا كلنا يا رب ان شاء الله. فكلنا كده نقف جنب بعض وكلنا نشجع بعض. هنا أنا عملت آيس كريم فراولة، فزي ما قُلت لِك اللي أنتِ حاباه وأي نوع فاكهة أنتِ بتحبيه. هنشوف الطريقة مع بعض وهنشوف عملنا إيه. أنا معايا هنا 600 جرام من الفراولة. الفراولة دي كنت غاسلاها ونضفتها كده، أي حاجة فيها خضرا أو أي حاجة مش كويسة فيها شِلتها وحطيتها في الفريزر، خليتها جمدت كده وخرجتها بقى وقت ما هاشتغل فيها. إحنا عايزين الفاكهة اللي أنتِ هتشتغلي بيها تكون جامدة. معايا هنا تِلت كوباية كريم شانتيه وتِلت كوباية سكر. واللبن نُص كوباية. هاحطهم كده في قلب الكبة كلّهم. أنا اشتغلت في الكبة لإن الكبة هتستحمل معايا الفراولة وهي جامدة كده. هي ممكن ما تقعدش يوم سليم في التلاجة، ممكن ساعة أو ساعتين تجمد بس شوية. حطيت كده الكريم شانتيه تِلت كوباية، والسكر البودر تِلت كوباية، واللبن نُص كوباية. حطيتهم كلّهم في الكبة، وهنا حطيت بقى الفراولة باحاول كده أفُكّها عن بعض عشان بس ما تكسرليش الكبة أو تكسر السكينة. هي الكبة طبعًا هتبقى أقوى عندي من الخلاط لإن كنت مغيّرة الشفشق، فالشفشق اللي عندي ضعيف شوية مش الأصلي، فكان هيتكسر معايا لو استخدمت الفراولة مجمدة فيه. فهاشغّل في الكبة كده، حطيت كل الفراولة اللي معايا وهاضربها. اضربيها كويس بقى خالص كده، خلّيها تنعم معاكِ، ولو عندِك بعد كده بقى قطع فراولة ممكن تحطيها. حابة تستكفي بيها كده بس وخلاص، هتبقى جميلة جدًا وبصراحة والله كان طعمها حلو أوي. إنما ممكن بقى تِلت كوباية السكر اللي إحنا حطيناها ممكن تزوّدي شوية. أنا كده دلوقتي هازوّد معلقتين لمّا حسيت دُقتها وحسيت إن هي محتاجة سكر تاني. زوّدت لها معلقتين، بس برضه ما كانتش مسكّرة بزيادة، لإن أنا عندي صوص الفراولة سكره زيادة جدًا، فقُلت خلاص دي هتعادل دي، فما كتّرتش سكر هنا. لو أنتِ بقى مش حابة تحطّي صوص فراولة أو شوكولاتة عليها، ممكن تكتّري شوية سكر، يعني معلقة كمان أو معلقتين وبتدوقي، أنتِ بتحطّي سكر وبتدوقي. هنا بقى هافضّيها في العلبة دي. في الوقت ده بقى لو أنتِ عندِك قوالب سيليكون بتاعة الآيس كريم ممكن تحطّي فيها. ما كانش عندي قوالب سيليكون، كان عندي القوالب اللي هي البلاستيك دي، الآيس كريم بيلزق فيها، بتيجي تخرّجيه بعد كده من الفريزر، العصاية بتاعته بتطلع لوحدها والآيس كريم بيفضل لازق فيها، بتطلع شكلها مش حلو خالص. إنما لو عندِك السيليكون هتبقى حلوة أوي. فضّيتهم في العلبة كده وسويتهم كويس، يعني حاولوا بقى تخرّجوا كل الحاجة اللي هي في الكبة أو في الخلاط اللي هاشتغل فيه. وهنا بقى كده يعني باحاول أخبّط بس فيها كده، أخرّج بس منها الهوا. هو كده يعتبر أهو ما فيش 3 دقايق كان خلص معايا وجاهز، ما خدش أي وقت خالص. حطيته في الفريزر، أنا خرّجته بعدها ب3 ساعات. حسيت إن هو لسه ما جمدش أوي، ف3 ساعات ده كان بالليل بقى، بعدها ب3 ساعات كان بالليل، فسِبته لتاني يوم الصبح. وهنا دلوقتي كان تاني يوم الصبح بقى كده، فحبيت أشوفه. لأ لقيته خلاص بقى كده جمد معايا وبقى كويس خالص. هاشتغل بقى فيه. زي ما قُلت لِك لو حابة تحطيه في القوالب السيليكون اللي هي بتاعة الآيس كريم، ممكن تخرّجيه بقى يخرج من الفريزر وتكوني مسيّحة شوكولاتة بس تكون باردة، وتغطّسيه كده في قلب الشوكولاتة. الشوكولاتة تكون تحطيها في كوباية كده عشان تقدري تغطّسي واحدة الآيس كريم فيها. إن ما كانش عندي بقى اللي هي القوالب اللي هي السيليكون ديّة بتاعة الآيس كريم، فقُلت خلاص أنا هاحطها في الكاسات وفي الأطباق. لو عندِك بسكوتات ممكن تحطي فيها البسكوت اللي هو بتاع آيس كريم. ما عنديش بقى برضه المعلقة أنا كنت هاشتريها بس كان في الشتا فقُلت مش محتاجاها، ما أعرفش إنها هييجي الوقت مش هالاقيها قدّامي. فخلاص أنا اشتغلت باللي عندي، دي المعلقة المعيارية. بس كنت باحاول أحط كده كانت بتلزق فيها. المفروض إن أنا أبِل المعلقة. أول مرة حطيتها ما كانت لازقة فيها، تاني مرة بليت المعلقة وحطيت، المفروض كل مرة بقى باجي أحط أروح أبِل المعلقة، فأنا كنت بانسى، فكنت باحط وخلاص، فكل مرة كانت بالاقيها بتلزق معايا، المرة اللي بافتكر وأبِل المعلقة كانت بتخرج معايا كويس. كده كنت باحاول أسلكها بالمعلقة التانية. فكده يعني هي لما بتبقى لازقة كده هي بتبقى باكون أنا نسيت أصلا أبل المعلقة اللي هي المعيارية دي. أنا باحاول بس أديها شكل كأنها شكل المعلقة بتاعة الآيس كريم.
حابة يعني زي ما تحبي تحطي بقى، حابة تكتري تقللي تبع اولادك ما بيحبوا ياكلوا كتير منها او قليل براحتك خالص. بس هي كده انا بحاول، بس هي قدها شكل كده وخلاص. وزي ما قلت لك لو عندك البسكوتات ممكن تحطي فيها، هتبقى حلوة برضو قوي. ولو البسكوتات ممكن تحطي شوية شوكولاتة كده في قلبها من تحت، تبقى حاجة جميلة جدا. يعني تشكلي براحتك خالص بقى زي ما تحبي، اشتغلي وحطي. ومعايا برضو هنا طبق برضه هحط فيه. وهنا بقى حابة تسيحي شوكولاتة وترشي على وشها، ماشي. حابة بقى انا حطيت عليها صوص فراولة. وطبعا انا اشتغلت بفراولة، انت ممكن تشتغلي بمانجا، عندك توت، اي فاكهة بتحبيها اشتغلي بيها، هتطلع معاكي جميلة جدا وما خدتش معايا اي وقت. دي شكل الايس كريم بتاعتنا اهيت. وهنحط لها بقى الصوص، وخلاص على كده هي يعتبر كده جاهزة معانا. بس برضه يا ريت اخواتي بقى اللي وصل لحد الفيديو لحد كده معايا في الفيديو ما ينسوش بقى اللايك، بالله عليكم ما تنسوش اللايك، شجعوني وفرحوني. والكومنتات بتاعتكم الجميله دي. ادي كده الايس كريم ما خدش اي وقت خالص اهوت. وعلى فكره كريم الشانتيه اللي احنا حطيناه مش هيكلف 10 جنيه يعني، كان كميه صغيره ما كملتش معايا تقريبا 10 جنيه، اقل كمان. فيعني ما خدش معايا كميه كبيره ولا اي حاجه. وده الايس كريم بتاعنا اهو. يا رب ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وبألف هنا وشفا ومع ألف سلامة، والسلام عليكم.